هين عليك يا دبور، الدنيا فضت عليك خالص، ما بقالكش غير الدندنه يا دبور، دندن وخلاص. بتغني لمين والمين والمين، بتغني لمين والمين يا حمام، بتغني لمين. ايه دي بدويه؟ ايه يا دبور؟ ايه يا بدويه؟ ايه عاجبك جوزك؟ عاجبني ايه بس؟ كنز ايه يا بدويه اللي في كنز ايه؟ مش عايز يعقل يا دبور، اعمل له ايه؟ يا بنتي يا بنتي نعيمه انا عارفه، كنز ايه وهبابه ايه؟ الكنز في البحر، في الرزق اللي في البحر يا ناس. مش عايز يفهم، مش عايز يعقل، انا خلاص صفحه مرار يا دبور. نعيمه بولادي، انا مش عارفه كنز ايه اللي بيقول عليه ده، عقله يا دبور. ابوس ايدك يا دبور. استغفر الله العظيم يا بنتي، استغفر الله العظيم. ايه ده يا بدويه؟ صعبت عليا، حرام عليك. كلمه طيب وتعقله يا دبور. هكلمه ان شاء الله باذن الله، هيعقل ويسيبه من وجع القلب يا رب. الكنز يا اخوانا في البحر، الكنز في الرزق يا ناس. ايوه قولوا له يا ناس، قولوا له. ربنا يخليك لينا يا دبور، ربنا يخليك لينا يا دبور. يا بدوية شاردة ليه؟ في البحر اللي بياخد احلى شباب البلد. ده قدرنا يا بدوية، مش عارفين الحقيقة فين. لا حقيقة يا نرجس، كل حاجة بقت حقيقة، حتى الكنز بقى حقيقة. ريحة الموت بشمها في كل شوارع البلد يا بدوية. أنا خايفة من البحر يا نرجس، أنا ببعد عنه، بهرب منه. يا ترى هتاخد مين تاني يا بحر؟ تعرفي يا بدوية ايه يا نعيم؟ موضوع الدهب ده بيراودني في كل مكان، في الحيل ولا صاحي حتى ولا في الغيط. بقول لك ايه، ما تسيبك من الذهب، عندنا ارضنا وعندنا المركب وكل شيء قرصت، عايز ايه تاني يا نعيم؟ مش عايز حاجة، انت عندي اغلى من الدهب يا بدوية. تعرفي ايه؟ ان البحر بيحب الزيادة. ايوه، والدهب ده بقاله كتير مرمي في المية، بقاله اكتر من 100 سنة. 100 سنة ولا 1000 سنة، أنا مش عايزاك تروح مني يا نعيم. المهم انا جعان دلوقتي، جاهزت الاكل. أيوة طبعا، يلا بينا يا نعيم. يلا بينا يا أخويا. بقول لك ايه يا روايح، ارجع لي لدماغك يا نعيم، الله يهديك يا نعيم. خلاص يا بدوية، بكرة في الفجرية هنطلع على المركب بتاعت ابوك يا هدري. برضه مصمم يا نعيم، فكر شوية يا أخويا، فكر في ولادك، فكر فيا أنا، فكر في نفسك. السكة اللي بيروحها ما بيعادش بيرجع منها أبدا. لا، انا حاسس ان احنا هنرجع ونجيب الدهب باذن الله، ونبقى على وش الدنيا، وهيبقى ضمان لينا ولولادنا. الارزاق بالله يا نعيم، انا مش عايزه الذهب، انا عايزاك انت. خلاص يا بدوية، هنركب البحر وهنجيب الدهب. دهب ايه بس؟ ده دهب ملعون. اوف. اوعى تهزمك، اهزمها يا ادري، اهزمها يا ادري. بدوية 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 بدوية. مالك يا واد يا شلتوت؟ عايز اكل، عندك اكل؟ لا يا اخويا ما عنديش ولا اي حاجة، ادي الهم. وليه تشيل الهم ليه؟ ليه يا بدوية؟ قول النعيم ما يروحش يجيب الدهب ولا يركب البحر. قلت كتير لحد قلبي ما وجعني. دي سكة وحشة، وحشة قوي يا بدوية. كل اللي يروح ما يرجعش. سلامة وعطوة ونعيم الازهري، مش نعيم جوزي، كله راح في وهم. اللي بيعملوه ده وهم، لا في كنز ولا في حاجة خالص. انا خايفة على نعيم يا شلتوت، خايفة عليه. أنا جعان، أنا ماليش دعوة بالموضوع دي، ولا ليا في دهب ولا ليا في حاجة. كفاية اللي راح، كفاية اللي راح.